في ليلة الأمس عاش عشاق كرة القدم المغربية لحظات قلق كبيرة بعد إصابة النجم أشرف حكيمي خلال مباراة باريس سان جيرمان أمام بايرن ميونخ في دوري أبطال أوروبا. الإصابة جاءت بعد تدخل عنيف من اللاعب لويس دياز، تدخل كاد أن ينهي موسم حكيمي مبكرا. سقط حكيمي أرضا وهو يتألم بشدة، واضطر لمغادرة الملعب باكيا وسط تصفيق جماهيري تقديرا لجهوده. التقارير الطبية الأولية كشفت أن الإصابة هي التواء في الكاحل مع ضرر محتمل في الأربطة، وليست كسرا كما تم تداوله في البداية، وهو ما بعث بعض الارتياح داخل صفوف باريس سان جيرمان والجماهير المغربية. مدة الغياب المتوقعة تتراوح بين 3 إلى 5 أسابيع، وقد تمتد أكثر في حال كانت الإصابة من الدرجة الثانية. وبالنظر إلى اقتراب كأس إفريقيا 2025، فإن غياب حكيمي المحتمل يشكل ضربة موجعة للمنتخب المغربي الذي يعتمد عليه بشكل كبير. رغم الألم، أكد الطاقم الطبي أن حكيمي يتمتع بإصرار كبير على العودة سريعا، وهو الآن يخضع لفحوص دقيقة وعلاج مكثف على أمل أن يعود أقوى مما كان. ويبقى السؤال الذي يشغل بال الجماهير: هل سيتمكن أسد الأطلس من اللحاق بالبطولة القارية المقبلة؟ شكرا لكم على الاستماع والمشاهدة، وإلى اللقاء.